بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم آپ کو بخار سے شفا کی دعا یاد کروائیں گے۔ اگر مریض کو 7 بار یہ دعا پڑھ کر دم کر دیا جائے یا پانی پر دم کر کے اس کو پلا دیا جائے تو انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی۔ آئیے اس دعا کو یاد کرتے ہیں۔ ہم اس دعا کو 5 اسٹیپ میں یاد کریں گے۔ پہلا اسٹیپ ہمارا ہوگا بسم اللہ الکبیر، دوسرا ہوگا اعوذ باللہ العظیم، تیسرا ہوگا من شر کل، چوتھا ہوگا عرق نعار، پانچواں ہوگا ومن شر حر النار۔ آئیے پہلا اسٹیپ یاد کریں گے۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الکبیر کبیری کبیری، بسم اللہ الکبیر بسم اللہ الکبیر بسم اللہ الکبیر، اعوذ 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 باللہ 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 اعوذ باللہ اعوذ باللہ العظیم عظیم عظیم، اعوذ باللہ العظیم اعوذ باللہ العظیم اعوذ باللہ العظیم، من شر من شر من شر کل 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 من شر کل من شر کل من شر کل عرق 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 نعار نعار نعار، عرق نعار عرق نعار، ومن شر ومن شر ومن شر حر النار۔ وقف کی حالت میں اس کو نار پڑھیں گے، را کو ساکن کر دیں گے۔ حر النار حر النار حر النار، ومن شر حر النار ومن شر حر النار ومن شر حر النار۔ اب پیچھے سے پڑھیں گے بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار۔ لفظ بلفظ تلفظ کے ساتھ ہم نے یہ دعا آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ یاد کروانے کی کوشش کی ہے۔ آپ بھی یاد کریں، آپ کے گھر میں بھی اگر کسی کو بخار ہوتا ہے تو اس پر دم کریں، بہت فائدہ ہوگا۔ تو اب ہم اس دعا کو کافی بار ریپیٹ کریں گے تاکہ آپ کو اسی ویڈیو میں یہ مکمل یاد ہو سکے۔ بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر اعوذ باللہ العظیم من شر کل عرق نعار ومن شر حر النار، بسم اللہ الکبیر
أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل
عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار
بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار بسم الله الكبير أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار